Hello. Today I'm gonna make kunafa with a different taste. I'm not gonna use the traditional cheese, the sweet cheese. I'm gonna use mozzarella cheese, ricotta cheese, and some cream pastry. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكنافة بطريقة جديدة أو بنكهة جديدة. ما غاديش نستعمل الجبنة أو الفرماج اللي كيستعملوه دايما العكاوي أو الجبنة الحلوة كيقولوا لها. غادي نستعمل فيها ريكاتا تشيز وموزاريلا تشيز. عندي هنايا 150 غرام ديال موزاريلا تشيز اللي مطحونة، وعندي هنايا 150 غرام ديال ريكاتا تشيز، عندي تقريبا 80 غرام ديال كريم بتيسيير، وعندي 150 غرام ديال الزبده. اولا غادي ندوبوا هاد الزبده باش نحلو بها العجينه ديال الكنافه ديالنا. العجينه الكنافه هي كتباع في كرتونه تلقاوها في المحلات العربيه. The dough for the Kunafha is available in every Mediterranean Arabic store in the USA. I'm not sure if you can find it in regular supermarkets. It looks like this. هي دايره بحال الشعريه، تلقاوها في المحلات العربيه، محلات تركيه، محلات ميديترينيان، موجوده هنايا في امريكا. ما عرفتش في المغرب واش فين تلقاوها. المهم اولا كيف قلت غادي ندوب هاد الزبده. I'm gonna melt this butter so we can work on the dough before we move to the cheese, to the stuffing. First thing we're gonna do is cut or shred this dough to small pieces. اولا غادي نقطعوا هاد العجينه د الكنافه لطروفات صغار. نقدروا ما نديروها في البلندر في الطحانه، او نخدموها بيدينا مع المقص بحال. We can use the scissors like this, cut it with our fingers, or we can use a blender. And we might not use the whole thing today. I can save some for another day. نقدر ما نستعملهاش كلها اليوم، نحتفظ بواحد شويه المره اخرى، او نقدر نصايب جوج كنافات صغار، وحده نطيبها وحده نخليها في الفريغو كتبقى مزيانه، توجدوها كامله بالفورماج ديالها بكل شيء، حتى تبغيو طيبوها يكون عندكم شي ضيف وتجبدوها. We have to cut this to very small pieces like this. It's easy to shred with your hand actually. سهل باش تقطعوها حتى بيديكم. حنا بغيناها تولي بحال هكايا مقطعه طريفات صغار. Next I'm gonna mix the cheese together, both of them. غادي نخلط الريكاتا تشيز مع الموزاريلا تشيز بجوجهم مزيان. غادي نخلطهم بيدي، خصهم يتعجنوا مع بعضياتهم، يندمجوا مزيان. I'm gonna mix them with my hand because I want to make sure they mix well. As you see, I shredded the Kunafha dough really well, and I took some off because this is all I need to make one round Kunafha for this much cheese I have. كيف كتشوفوا أنا قطعتها مزيان، shredded قطعتها، وحيدت منها، نقصت منها لحقاش هاد الشيء اللي محتاجه ليه على حسب هاد الجبنه اللي عندي وهاد الخليط والحجم ديال الكنافه اللي بغيت نصايب. ذوبنا الزبده، دابا غادي نخلطوها مع العجين ديال الكنافه. Now we're gonna mix the dough with the butter. I'm gonna use this pan around Kunafha, and I'm gonna make sure the dough doesn't get to the sides, to the edges, so it doesn't burn. غادي نستعمل هاد المول داير، انا عندي فيه هاد الحفره في الجن، غيبقى غير هنا لداخل، لان الكنافه الا قربناها للجناب ديال الطاوه غادي تحرق لينا، كنخليوها لداخل. اولا غادي نصايب الكولور، نزيد شويه د لا كولور من التحت. I'm gonna do a little bit of coloring, so I have a little bit of butter، شويه الزبده، غادي نزيد عليه واحد شويه ديال
الكولورون orange. I'm gonna add a little bit of orange coloring. And I'm gonna mix that butter with the color and spread it in the middle. Like I said, I'm not gonna get to the sides. نخلط ديك الزبدة مع الكولورون اورانج وغادي نحلها في الجناب ديال في الوسط ديال الطاوة بلا ما نقرب للاخر الادجز الجناب، غير في الوسط بحال هكا باش تجينا الكنافة شوية ملونة. نقلبوها بحال هكا. دابا غادي ناخذوا اكثر من نصف ديال الخليط ديال عجين الكنافه ونخليو اللي غنديرو من الفوق. غادي نضغطوا عليها مزيان ونقادوها تكون كلها نفس العلو. We're gonna use a little bit over the half of the dough that we mix with butter, the Kunafha dough, like this. دابا غادي نديرو الجبنه من فوقها حتى هي غادي نبسطوها على حسب العجين. We're gonna add the cheese now. We're gonna leave about a finger on the sides. Don't put the cheese all the way to the side. خلي واحد القياس ديال الصبيع ما توصلوش ليه الفرماج بحال هكا، يبقى الفرماج داخل. You don't have to use a cream pastry if you don't want it, but I love it. It gives it a really good taste. You can just do the cheese and put it in the oven. ماشي ضروري ديروا الكريم باتيسيير لما بغيتوش، ولكن جربوه غادي يعجبكم. انا كتعجبني المذاق ديالو مع التشيز في الكنافه. غادي نزيدو من الفوق. Now I'm gonna add the cream pastry. Spread it all over the cheese. Now I'm gonna put the rest of the dough. نديرو داك الباقي ديال الكنافه ديالنا من الفوق. خاصنا نغطيو كلشي مزيان. هاد الكريم باتيسيير وهاد الفرماج. We have to cover the whole thing. عندي الفران على درجة 400 اللي هي كنظن 200-220. غادي نطيبها في الوسط حتى تحمر. نخرجها ونشوفوا التقديم النهائي ديالها. I'm gonna bake it in the middle rack until it's golden from the top a little bit. Then I'm gonna take it off and we see the last step of how we're gonna serve it. غادي نحتاجو كذلك القطر او هذاك الماء معسل اللي غادي نديرو فوق الكنافه. القطر عباره على سكر وماء. دابا العبار اللي غادي نعبرو به السكر درنا 2 الكيسان، غادي نديرو فيهم كاس وربع او ثلث ديال الماء، وغادي نعصرو فيه شويه الحامض، وغادي نديروه يطيب حتى يتعسل ويبان لينا ثقيل. يبدا يطبخ يبان لينا ثقيل ونحيدوه ونخليوه يبرد باش نستعملوه من بعد ما الكنافه ديالنا توجد. انا غادي نقلبها هنايا. بسم الله. وغادي نزيد ليها قطر
دابا غادي نزينوها بالبيستاش، ندورو على الجناب كاملين. I'm gonna garnish it with some ground pistachio. I'm gonna put it on the side like this, all around. I'm gonna put some in the middle. واحد طريف.